السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. ونحن اليوم نودع رمضان في أيامه الأخيرة. أدعو الله أن يستجيب لدعواتكم ويتقبل صيامكم وقيامكم. دائما تفتر حماسة الكثير منا عن العبادة بعد الشهر الفضيل، لذلك أذكركم على ضرورة المواصلة في الصيام والقيام وعمل الخير بعد رمضان. وكما جاء في الحديث الشريف: من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. ففي هذا الحديث الحث على صيام 6 أيام من شهر شوال، وأن من اتبع رمضان بها كتب له أجر من صام الدهر إذا فعل ذلك كل عام. ولقد بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم عظيم أجر صيامها، فما بال الكثير من المسلمين يتخلى عنها. ونحن نودع رمضان ونستعد للعودة إلى الروتين اليومي، يجب أن نثبت في صلواتنا وعبادتنا وطاعتنا لله، وفي نفس الوقت الحفاظ على نظام غذائي صحي وشامل بعد رمضان، فهو أيضا من العبادة. وهذه وصفة الصنوبر والجوز مع العسل والفراولة السهلة واللذيذة. المكونات: كوب من الفراولة الطازجة مقطعة، نصف كوب من الصنوبر، نصف كوب من الجوز قطع صغيرة، ربع كوب من العسل. طريقة التحضير: أضيف الصنوبر والجوز والفراولة إلى وعاء، اسكب العسل بلطف واحرصي على عدم سحق الفراولة أثناء الخلط. قدميه على الفور أو ضعيه في البراد لوقت لاحق، واستمتعي أنت وأفراد عائلتك في أيام العيد، وكل عام وأنتم بخير. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. أدعو الله أن يتقبل دعواتكم ويفرج هموم الأمة ويزيل عنها الغمة.